بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نیند سے جاگنے کے وقت ذکر. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. کپڑا پہننے کی دعا. الحمد لله الذي كساني هذا الثوب ورزقنيه من غير حول مني ولا قوة. نیا کپڑا پہننے کی دعا. اللهم لك الحمد أنت كسوتنيه، أسألك من خيره وخير ما صنع له، وأعوذ بك من شره وشر ما صنع له. کپڑا اتارے تو کیا پڑھے؟ بسم الله. قضاء حاجت کے لیے داخل ہونے کی دعا. بسم الله. اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث. قضاء حاجت سے نکلنے کی دعا. غفرانك